نتعلم أنا وإنتو الأحرف على طريقة بابا. لقيت طريقته سهلة فحبيت شارككم معي، وأنا حتعلم معكم. شوفوا لي طريقته سهلة. يلا نبلش. مرحبا، اليوم رح نتعلم مع مانيسا وجاد الأحرف الألمانية على طريقتي. يلا نبلش، 1 2 3. هيو بلشوا، وانتو كمان جيبوا ورقة وقلم وتعلموا معنا. طريقة كتير سهلة ورح تعجبكم. تفضلوا. A B C D A B C D E F G. شوفوا هلا أنا حافظها أغنية، هلا بدنا نقولها أغنية. A B C D E F G. مانيسا. A B C D E F G. جاد. A B C D E F G. برافو، مع بعض تزامن. A B C D E F G. هلا بنتعلم الأحرف اللي بعدهم، تمام؟ H I J K. طبعا نكتبهم نحن بالأحرف كبيرة وصغيرة مع بعض مشان الواحد يكون سهل بالتعليم. هاي كيف كستو؟ هاي K. والثانية كيف كستو؟ H I J K L M N. يلا مع بعض. H I J K L M N. هلا بنبلش فيهم من فوق، بعدين بنروح فيهم لتحت. مين بده يبلش أول؟ أنا. يلا. A B C D E F G H I J K L M N. دورك جاد. A B C D E F G. لا هون هذا حرف حرف. A B C D E F G H I J K L M N. انت صغير، انت عمرك هلا فهمت، لسه ما فتت على المدرسة فعم تعلم معنا. اما هو بالاساس ما لازم يتعلم معنا، صح؟ بس A ايه B C D C D E F G. Okay ايه صح. هاي A H H I I J J K L L L L M N. N. وانت ليش عم تضحكي؟ عم تضحكي على اخوك؟ لا أنا. انه انت على اساس اشطر يعني؟ ها؟ انت على اساس اشطر؟ مانيسا هلا انت هدول الاحرف حافظتيهم، انا حفظتك اياهم من كم يوم صح؟ فلذلك بلشي فيهم. فرجينا وقولي كل حرف شو اسمهم يعني بدك تكتبيه، okay؟ Okay. يلا بلشي. A A كبير وصغير. برافو مانيسا. هلا صار دور جاد. يلا جاد. اكتب اسمك جاد. A B C D E F G H I H I J K M N N. كان الفيديو تبعنا لليوم. لا تنسوا تحطوا like و share و subscribe. يلا bye.